بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانيتك يا واحد. يا فرد تفردت بالفردانية في فردانيك يا فرد. يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمالك يا جميل. يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمتك يا عظيم. يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبريائك يا كبير. يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرمك يا كريم. يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرتك يا قدير. يا جبار تجبرت بالجبروت والجبروت في جبروتك يا جبار. يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار. يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوتك يا مليك. يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدسك يا قدوس. يا رب ترببت بالربوبية
والربوبية في ربوبيتك يا رب. يا رحيم ترحمت بالرحمة، والرحمة في رحمتك يا رحيم. يا وهاب توهبت بالهبة، والهبة في هبتك يا وهاب. يا سامع يا مجيب، يا الله يا عزيز. يا رب لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه المصير. يا قدوس أسألك أن تصلي على محمد، وأن تغفر لي وترحمني وأتوب إلي، وأن تقضي حاجتي وتكفي مهماتي وتستجيب دعوتي وتقبل عبادتي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اغفر لي وتب علي، إنك أنت التواب الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي، وأعترف بذنوبي، فاغفر لي ذنوبي، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. أعوذ بالله من ضيق المقام يوم القيامة. اللهم انفعني بما علمتني، وعلمني ما ينفعني، وزدني علما. والحمد لله على كل حال، وأعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم أنت المريد، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم أنت العليم بحق، والله بكل شيء عليم. اللهم أنت القدير بحق، والله على كل شيء قدير. اللهم أنت الحي بحق، لا إله إلا هو الحي القيوم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعزتك أستغيث. يا حي يا قيوم بعظمتك أستغيث.
يا حي يا قيوم بكرامتك أستغيث يا حي يا قيوم بقدرتك أستغيث يا حي يا قيوم بفضلك أستغيث يا حي يا قيوم بنصرتك أستغيث اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم اغفر لي وارحمني والحقني بالصالحين آمين ثم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا غني يا غني يا غني حسبنا الله ونعم الوكيل. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا رزاق سبحان الله وبحمده أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحان الله العظيم وبحمده لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غني يا غني يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا غني يا حي يا قيوم، يا حي لا يموت، يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، المنان الحنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم. لا إله إلا الله سبحان القوي الوفي. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي.
لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم. لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان السميع البصير. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان الصبور الستار. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين. لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين. اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا، وإخلاصي بذكرك موحدا، وإقراري بآلائك معددا. وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر، من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين. ولو رفدني على قدر ذكر نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم،
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد